كل مواطنين كل واحد وكيفاه. كيما هذه الخدمة اللي رانا نخدموا فيها la faute نتاع العباد. رقم 125 بالمناسبة رانا ننظفوا فيه باه نقوه باه تولي طريق معروفة معبده. حنا نخدموا وين نلقاوها هكا رانا نخدموا، العمل عباده ولا لا؟ لا. انا الرسالة اللي نوصلها للمواطن اللي يرمي الصوالح هذم هكذا، انا ماذا بيا لا هداه ربي يرفد الصوالح كما نقولوا ما يقيسهمش وخلاص. ال tapis هذا كي راه مشقوق السبب نتاعو هذا ال caniveau راه مبلع الماء راه يدخل الطريق. بيع هنا الحياة ما شاء الله يبارك تلحق افريل وماي هنا. عندنا هذيك 8 سوايع حنا ما نريحوش 8 سوايع مع ولادنا في الدار، حنا نسعى وحنا دائما كما راك تشوف ال moral طالع، نرقدوا مهنيين، كي رقد في الليل نرقد يا نروح نقصر مع ولادي راني نقول لك ما تامنش خير من واحد ملياردير. كي تسقسيك الاستاذة ولا المدير يقول لك باباك واش يخدم؟ يقول يخدم عامل نظافة، عامل نظافة فخر لي انا بالنسبة لي خبزه حلاليه ما شاء الله، منها رانا خالصين عليها الحمد لله. المهم احنا رانا نخدموا ونيوفنا هكا الحمد لله في السماء هكا. احنا شغل هكا شوف واحد يجيب حبه بصل، واحد يجيب حبه بطاطا، وواحد يجيب كل واحد واش يجيب، ونديروا ديك الملمه هذيك الحلقة هذيك على 12. والله العظيم لا لو كان تريح معنا نهار هكا تفطر معنا ولا تريح معنا تقول ما نروحش. منين هاو يتهلاو فينا ولا منين يكرمونا الحق ولا غيتهلاو، او كل الناس وكيف كل واحد كيف مواسي، الناس ماشي كاع كيف كيف. كرمونا خطرات كاينين عباد والله ما شاء الله يجيبونا، كاين عباد يجيبونا والله غير خطرات نروحوا للمخابز باه نشروا الخبز، يشوفني ب la tenue هذه تاع اشغال عموميه يقول لي هاك دير صحابك.